وحدو أتليس maybe كل تورحي قال له وصلنا زغل تمرت خنا مهارينا it is a book يسوع كويتاي it's a new book كبرنا أملاك يكون أمين دو الحجي زي الصحف الحجي زي الرزاح جن إنجرا ولد على العلكا نخالف مهاب سلا زي جبا قدمنا عقاتكم أمين دو سم يسوع كويتاي نمنتاي بزعبا خبري نمهار لنا نمنتاي بزعبا خبري نمهار لنا تيلنا تلوخنا خبر سلا زخنا in fact تلوخنا زي كنا ناي قويتا يسوع كريستوس تلوخو بزعبا خبري أمين دو سم ناي قويتا يسوع كريستوس نابز عالم كما تخلو كبر أملاخ هلاونة أملاخ فقر أملاخ أجا أملاخ سلام أملاخ حيزي متى نابز مدري سو نت قويتا يسوع كريستوس زمت قال له علامة هيوتنا خنجبره نابرانا بو خون صباحنا قد ما نزمت زلوا generation ناي كبري هيوت كان لبسوا أمين دو سم مكرا تجون زي كونسي حتى عالم تجون زي كونس كريستوس تجون ولده هنا تسينا أمين دو سمع يسوع كريستوس قويتاي أبكر التشحن عسرت حموشن يا لشان عسرت حموشن أفتورها هذا وراح أخلط خبابي بخبيت زخنة صلوة الناس الله خلله كبي زخنة أنا قويتا فيزيتيشن نيرو إن بارت بمانيفستيشن دهنو ده فيزيتيشن دهنو ده كله جزء كام سنة فيزيتيشن ده كونس كله جزء مسانة غير مانيفستيشن نيرو أفتى جزء تي بخبي زخنة خبري كاب جزء ولا خبت تصلي لوزنا وركو جزء موت أدا جت عليه بقى دقس نختم موت أساس عليه I want to pray كتسألي دلي نبغيت أقرب دلي مسيرات قلت ألي دلي فلتأتي دلي شعو قويتا ندابه خو أرسعني قويتا إلي أنا خبز خبرز خوت سايد دلي نيله ينواتي سيتومي وداي لني أبز خبرز ختنا برتقان كيد نحوات كان بكرة واميلو يسوع قويتاي so تلوه ناتنا فيجن ناتنا كريستوس بخبري مجلاز كابت خبر كريستوس تلا على دما كبر أملاخ زحسب كبر أملاخ دتصور بخبر زنبر ولده نمتسايب كمهاري كنا مهرينا كنا سلطنينا عتسينا دما بخبري كنا لقوينا أمين دو سمع يسوع كريستوس قويتاي علم نبوزح نجر كتدالو كان عاخت مسل تسعر قويتا دما نعو نمسل ودو خن مسل قدم مدبنا يبل أمين دو سمع سو بزعبا خبري كنفلت كم زي مرج عدي بلو كلا أي جزء كوّت أس كلا كمان أو مساعدة خاصي بتروس كوميدي لو حدا ما عالتنا بتخرن مسدية بسي قويتا بخبر مصرعي وموسين إلياس مصرعي عتا قويت هايلو أبز من بارنا أنا تبغيله أبز داس كنسرح حدا موسى حدا نعها حدا إلياس يسوع قويتاي نعنا أبز من بار طعميلو سو نعي أبز من بار طعمي زبل من فساوي هيوت بخبر كريستوس متاوي this is our vision أمين دو سمع يسوع كريستوس قويتاي نمن تايب زعبا خبري تيلنا سب رومي 3:13 تايزبل كلهم حات يوم كبر أملاخ سينو سب كبر أملاخ يسينو كبر عالم أيكونا كبر سب أيكونا سب دسانو كبر أملاخ زاس واي بقويتا يسوع كريستوس أجا دما قويتا يسوع كريستوس نافذ زرخمة تخلو انتهى هيزو ماتيو كنا مارينا عليه يسوع كريستوس قويتا هذا حموشته كسر شدوش لزخون أرسطات كنتن كفينا نفس وكفن كأن الناتن معالتي كن استانجبرنا يسوع قويتاي هذا معالتي دما انت خيلنا قويتا تردينا كلتا معالتي سلسة معالتي نايتروم صلوا تنجرنا نا impartation time كلنا كي وقت أنا 2 days 3 days لا prayer and fasting لا جبرنا devotion كلنا كبرنا أملاخ قويتا نفتخرنا حزوهم نزدي منيرو مسوا ديابهم نزل مسوا ديابهم سكبر أنا حزوكم كديبه صوب حزكم نغدي بيهم تتعايزنا نفتخرنا أمين دوسنا يسوع قويتاي نما نمركب نتخبري أبي وتنا مانيفست قبر يسوع كريستوس قويتاي أمين تقدماي أرسنا نمهارو قدماي لكم تصحفوا زلهم تصحفوا قدماي أرسنا هبت خبري لكم تصحفوا أرسنا بحفشوا مجلات هبت خبر أملاخ يزبل مجلات هبتي كبر أملاخ يسوع قويتاي تخنا وين اللي قال هب زعبة هبت خبر أملاخ لا تزارب ناس بعد لا عزات يمسألة معي أجات أمو وين اللي يمبر يسوع قويتاي كبرنا قويتاي أول مجلات هبت خبر أملاخ لكم تصحفوا نمنتاي مجلات هبت كبر أملاخ لنا رسيبنا قولسي ما بقى ستقصنا نقولتها منفس أما أخذنا بخبر الله أمين يسوع قويتاي أمين لو سامع قولسي حدا 20 شوعتن كنكيرنا قولسي حدا 20 شوعتن قولسي جن كاب 20
4 أتعزى خنبوبيه حجي بتمنتخون زخونة سبباي حقوس اللهم من دسقون سادما تمحبريا بسقاي نتي قدولو مكرا كريستوس أمل اللهم أنا كمتي نعي نبختكم التوهبة مقابينة أملاخ انتاي أنا كمتي نعي نبختكم التوهبة انتاي مقابينة أملاخ الأملاخ أب كلهم اللي أقل قال لي محبر زخونكم مالت دلي يازل لغزيا عسنا شبشل مالت اتخاب زل العالم كولد ولدون تصويروا زنبره لو مقنا نقدسان وتقلص مستير كولد ولدو نقول لهم قدسان تصويروا انتاي زنبره مستير حجي قنيلو نقول لهم قدسان انتاي زخونه استقلص اسكبل أب حدش كده استقلص مستير مبرس تصوره مستير يلا أمين دوسم أبولي كده تصور مستير نيرو نسخة قويتا يسوع كريستوس كلهم نكريستوس كرخبوه متسعر نيرو أبراهام أبوهم معلتي رايني مشيرو قويتا يسوع كريستوس كلهم نكريستوس كبتحو كلهم ناب كريستوس كبتحو متسعر نيرو أب حدش كده تقلت مستير مبر تصور مستير يلا أتعامين دوسم يسوع كريستوس قويتاي أبدون تاي بلالو لو مكنا نقدسانو تقلت مستير أنتي مستير يتقلسو نقصد 10 شعات هبت خبرو زتقلص مستير أو حدش كده هبت خبريو تاي مالتي عملاق بخبري هبتامي هاليلويا أتعمل نفسي عقوز ملي عملاق بخبري هبتامي زمل مستير أبولي كده أنا يرخبون تصويرهم نيرو أب حدش كده زتقلص مستير هبت خبرو عملاق بخبري هبتامي شو أخوان تاي بلا اللوزي نقصل نزم مستير زي أبو هزاب انتاي مخانو كفلطهم نزيد اليوم أنا مستير ذهب تخبري تصوير زنبرة مستير حجي كنت تقلصه إذا مستير زي أنا هب تخبري عملاق بخبره هبتام مخانو شو كفلطهم نزيد اليوم أهزاب له شو نسون كريستوس أباخاتكم تصفى خبري كريستوس أباخاتكم تصفى خبري بارقو يسوع كريستوس نبذ عالم حزوه زمزه تصفى ناي كبري أملاخ تصويرو زنبرة مستير أبولو بولي كدان زنبرو كرخبو زي كالو مستير نايك زيابير أملاخ بخبري هبتام مخان كريستوس قليسو بكريستوس زتقلص مستير كريستوس أباخاتكم تصفى خبري زبل كالي وانجل مالت ناي حدش كدان وانجل زيو كريستوس أباخا تصفى خبري كريستوس أباي تصفى خبري كريستوس أولدي تصفى ناي كبريو ما نمسب ناي كبنا عالم كبر خرك بخليو ناي أمريكا خبر خرك بخليو ناي أوروبا خبر خرك بخليو ناي أفريقيا خبر خرك بخليو ناي نجسات كبر خرك بخليو نمنتاي سيطان نقول يسوع كريستوس كفتنا خلوا سال فتنا أنتي نيرو علمن كبرت عن توهيب النيو فجمل كان تساقيد كالليك بكايرو نمنتاي ندحريلنا علمن كبرت عن توهبه ناداميو أدم حتى مسجبره ننا إخزابير كبر الروز مسجبره سيطان ناي عالم كبري حزوه ناي أملاخ كبري حزون كريستوس يسوع كما تقول لكن ناي أملاخ كبري حزيمت صون زاربو زلنا خبري لاند كروزر مزوار أير جير كامخار ورك أبز مقبار قال يكون نزارب زلنا هاليلويا إذا خبر زين ناي كريستوس يسوع كبريو زلعلماويو بلوزيو ملويو رزينيو حقوسن سلامن زملو ناي كريستوس هيوتين أنزارب زلنا من دوسم ديتيل إن داتنا مسكنا أنا أيام شور أنا خلوتي صون خلوتي سمعنا زبالة سب خلوتي because this is our season نعلم كن لوت أنا مثلا نحن علم أيت لوت أنا عمين دوسم أتعمين دوسم تري والله باولوس بلدلو تصويرو زنبرة مستر أملاخ بخبري هفتهم مغاني هفت خبري تصوير نيرو حجي كنت أكويني والله تجلسوا بار أنا نسخاتكم أبسجل سمبر أبتصور حق إيه لنا بكريستوس يسوع زتاك هذا منفسه وحقينا أنا مالارس بكريستوس يسوع زتخفته مجارجة أنا مالارس أب ساعته مجارجة تصوره بمسير يلن أب حدش كده زتاك هذا مبر تصوره مسير يلن أمين دوسام أمين دوسام قاني حدش كده نسب خونكوس كبر أنا قاني حدش كده نسب خونكو أنا قاعد بكريستوس دعنكو أنا قاعد بكريستوس سلام رغبكم قاعد بكريستوس تقبلكم أمين دوسام تري والله هم زبل دلونا إخزابير قال تصويرو زنبرة مستير حجيجن زتقلص
يسوس قويتاي إفسون سلسة خانقت إفسون معرف سلسة خان كيدنا هاليلويا نقويتا منفس أما أخلنا له مرنا يا آمين أتامين دوسم آمين دوسم إفسون سلسة كاب كلتا جميرة خنا ببي إفسون سلسة كاب كلتا جميرة خنا ببي أدم كم تصحفكو أتمستير كما يعبيلو براي كم زفلت أني مستير اسكبل تصوير زنبرة مستير إذا أبزخان تايب لالو أدم أبي براي أتمستير كما يعبيلو تاجرني أفليت أني ولا خفلت أني بحج أفليت أني أمين دو سما أفليت أني اسكبل أفليت أني زول دلو صبوا جرنا حزمته أتمستير بمنتهى أفليت أني نعي براي أولوس مسقوي تا يسوع كريستوس أين غيره حكي أفتح عصر تغلطوارات هيكون أولوس أبغلاتي خزارة بكرلو كريستوس قويتا مستقلت قالوا بو مزدي سجن دمن كيتا ما هركون نمدر عرب كركو يزبل نمدر عرب مسكده ها قويتا يسوع كريستوس ميرو أنا لوم كاب قويتا أمبر كاب زبايتا ما هركون دابلي دزارة باولوس so that's why ناي بطرس أيهودنا حواسي بلو غريخاونا حواسي بلو تصوري زغنا وانجيل كاب قويتا استقبله ملختي أبزخان تايب لالو نتمستير براي أبيلو كم زفلتني بزعباتي سليخاتكم توهابني مقابينة تسقى أملاخ سمعكم وانتخونكم سي مس أنببكبو نتي أمستير كريستوس زلن فلتات كتسوعلو يغون لكمي كمتي إزحجي نتوم قدوسان هواريات النبيات بمنفس تقلت ألم كوينو أبتم كالوت ولدو ندك آدم عيت فلتن أبتم قالوا تولد أنت يكون نزف حج هواريات النبيات مسوسنا ور هواريات بمنفس تايكوين لومي تقلت لومي أبتم قالوا تولدوا كن أنت يكون أي تفلتن زجرم استيرنا نزارب زل يسوس قويتاي شو هان تايلو مالت أهزاب موارس حدث سجا بوانجيلون أبي يسوس كريستوس من مقالة تسفى خمس خانو شو قاتلو أنا كم قبر حيلو كم تأتوا هبني وهبت أجا أملاخ أجل قالي وانجيل كونكوس كبر أجل قالوا وانجيل أجل قال من أجل قالوا وانجيل كونكو شو خان تايل باولوس نعي كاب كلهم قدوسان لتغن زبل أتزاي مرمر هفت كريستوس نهزاب كسبخ زس أجازي توهبني انتاي زي مرمر هفت كريستوس نهزاب كسبخ زس أجازي توهبني وانجيل بعر بزعبات زي مرمر هفت كريستوس ويتا وانجيل مالت أقل قالوا وانجيل كبل كله إذا أجازت وهاي بنقول كله باولوس تصوير زنبرة مستير زي مرمر حبت كريستوس كسبخ إذا أجازي توهبني كريستنا بزعبة زي مرمر حبتي ناي كريستوس أملاخ نعين عقاتكم بخبر حبتك كريستنا وانجيل بزعبة زي مرمر ناي كريستوس حبتي بزعبة نات كادخا ما يكونن بزعبة ناي عالم كلها يكونن بزعبة ناي فاينانس قد يكونن نص كله ترف دخام كاخم زلوا حتيات كاخم زلوا عالم كله خل خم زلوا عملاخنا تحد ودو بجاك سعسب كسع كندزي نعلم تاي قبرايب لنا عفكرة عملاخ بار كفقر زوتل عليه نعي نعخاز انتهابنا زي مرمر حبتي كريستوس This is our gift. أفهم؟ زي مرمر هافت كريستوس يتوهبنا نحن. أبولي كده زنبرو كلهم من كريستوس كرهبوا يمتعرني رب. كريستوس يرغبون. دعارك أدام يبي يدرس كنورينا. بمولهم زنبي زنبرو بزعبانا يكونان. بزعبهم كمر أبزمنهم كخون لهم تعيرهم. مسلم مودا تاخد كلهم تايلو. كم زخم يزول النبي ختسألكم يمون عود يسمع نفسي. أبراهام كمو معلتي كري تمني لقول. كلهم هنا خصل خلا أبكر مجزيابير المسيون جزيابير نساميل تنبيت كنبي خلوا أبكر المسيح هيك ملالسي تقبوه كوي داويد كزمبر كله جزيابير نقبوكا جزيابير نتمسيح جزيابير قويتان سألاتها مرقص أجرها كلهم إسياس ود الدنكل كت أنسى ود خطول ده إرمياس كمو إيش هزكي كلهم زعبا من أنا قويتا يسوع كريستوس أبي وتم كون لهم أب زمانهم كون لهم يوم زسعرني يسوع كريستوس قويتاي وانجيل مبارب زعبا زي مرمر هابتي ناي كريستوس ناي كبر وانجيل زبل حدا خافت على السنة لزغنا قال ما عاد خمرينا حدا خافتي فلو ناي تمرتناي يسوع كريستوس قويتاي حجي حزنا زلنا رأستي زي مرمر هابتي هابت خبرينا هابت خبر زبل على سترينا مارزلا أب حدش كدان زتقلت مستير أملاخ بخبر هابتا مخاني
أنا نحد دخا أي وكولني أنا نحد حبتام يزوكا بهيوت حبتام نايزل العالم هيوت دلوا نايزل العالم سلام زلوا أمين دو سمع كبر زغنا أملاح سماين مدرن زفتر أملاح كم ملكو خمس لو زفترنا أملاح نوعينا نحنا نعمل إذا أملاح زي ها بكريستوس يسوع زي حزوا زمتص بكريستوس يسوع سجلت أنتاي زي مرمر حبتي كريستوس يسوع كريستوس قويتاي إذا أجاز أنتاي جبرني من توابن شو خنتاي له تشعته أتي أبتخلو زفتر أملاح كابزل العالم تصوير زنبر مستير مجابنتون كابزل العالم عدام كي ودغ خلو مالتي كابزل العالم تصوير زنبر مستير نخلهم كبرها لهم إذا أجاز مجابنت زي توابن بلام كابزل العالم تصوير زنبر مستير نتاكي كبر لهم كبرها لهم أتى بشم يسوع كريستوس زبرهان إذا أبن بسوق كفنا بملأت الجلس أمين دوس تصور نجار مستير كجلس ألكا كابز تخبر من فساوس أجايلن بعرف حدش كدان زتجلس هبت خبر بر تصور خبر يلن صوت نايك زي عبير كبري كتر رخبو زمانات عامتات مصباي عيل لي كانيو زتجلس حكي واتي زوي انتي كنت مجدي بخمي يدسرح بخمي أبنا برانا بخمي أم منفسنا انتي يتمسير كن مهارينا أمين دوسم هيوتكم ونقرأكم الله you will be different كلتشحن 4 يزق على زنا عبره الله كبر أملاح ده كاب أينو كاب 9 شدوش مود أتاس كاب 9 شعاتن قويتا خمس فلت I was praying about the glory of God كسع كندو in detail جن تعم مهانو بيجاكو خنا بركم زي كل زبط حكوا زوي قبل بي من الوقت قبيزة خون خيله مش تقبزيها 5 مش بعد ما وانت تقبزيها هكذا قلع خلله اللي بقول أنا برندني سواء مسكون كل نجار قلع حدا وكبر أفتي تشحن 4 كبيت زخنا glory قويتا زقال ذكر الصوص أبغاتكم تصفى خبر زبل قال مسابني I am different تعساس باي تراسب كتكون كايت خلنا أمين دوسم أمنتكم تصفاهم potential ناتكم منفسهم potentialكم حفيل تشكيم وخير يا يسوع كريستوس قويتاي كبرنا أملاخ يوم إفسون 3 أو خلنا إفسون 3 كيدنا إفسون 3 14 زعبا هبت خبر أملاخ حدا دما تصوير زنبر مستير كابزل العالم زي تجلس مستير حجيجن بكريستوس يسوع باغلغلو حواريا باولوس زتجلس مستير ناي وانجيل إنا نمهار زلنا يسوع قويتاي إفسون 3 14 همزيلو من تزون نابتي أب سمايتن أم مدرن زول كل ولدتات كابوس ما أبو ببركة إن بركة خلقه بمنفسه أفتي نايوش تسب بحيل من تخت برتعو كلتا نتبي أم منفسكم أفتي نايوش تسب تحت كونوا بحيل انت هتقبروا كتبرتعو كلتا نتبي شو عن تايلو كمتي هابتي خبروا كهبكم اسألي الله أملاح أبيوتكم أم منفسكم أفتوش تأوسبكم زي ها كم من تاي كهبكم كم متن هابتي ناي كبروا كم متن ناس كعقمي يكونن كم متن كونتات كيكونن كم متن سبات زبلو كيكونن كم متن نسخان درسخا تحسبا يكون كان كم دا دقيات متى ولا خم دا دقو متى it doesn't matter أملاح جن كم متن هبت خبروا كم تنا يبغى هبت يكونن دبلك هذلو ناي منقص عقمي يكونن دبلك هذلو ناي عالم دايمنشن ناي عالم بوليتيكس ديمقراطي زلو وقلدلو كينغشيب قال يكونن دبل دلو كم متن هبت خبر أملاح أبي عم نفسكم أرى أم منفسكم أرى بروسسكم ما يكون نزول الله أرى بشرشهم ما يكون نزول الله أو منفسكم كبكم صلوا مو بأولوس كم متن هبت خبر أملاخ يلو صلوا خلوا يسوع قويتاي إذا بسرعة إذا أنا ماني أنا عيد بلس أنا الله خد بل كم متن هبت خبر أملاخي أبي تسرح اسكبل أملاك كمت أن كبروا كمت أن هبت خبروا أبي وتيك سرح فقعدني أسكبل لهم زاس واي لومي نمهار زلنا أملاك بخبري هبتام مخانو بسرات يزي نعين عقدكم بسرات وانجيل مالت بسعزي وانجيل مالت هبت خبر أملاك استقلت بكريستوس استقلت هيوت مالت وإذا هتقبل كل خاص أملاك كمت أن هبت خبري أبا خاص قلت آمين نو سمع يسوع كريستوس قويتاي there is no limitation سخا خساع كندزي خاخت كي تغل نسخا خساع كندزي خنا أملاك تفوت زقباكا نسخا خساع كندزي خنا أملاك تأمن زقباكا زبالي لن كمت أن زي مرمر هابت كريستوس إذا أجازي أبناء سو كفنا قلت إعلام أملاك زي مرمر هابتي كريستوس كبر زي مرمر هابتي
ክርስቶስ ንዓኻ ዘይምርመር ሃብትኻ ኣሜን ዶ ሰምዕ ኣሜን ዶ ሰምዕ ኣሜን ዶ ሰምዕ ንኣምላኹ ዝፈለጥ ህዝቢ ክገብር ክብርቶ እዩ ኣብቲ እንግሊሽ ኤክስፕሎይት ክገብር እያ ትብል ክምዝምዙ እያ ትብል ሶ ሎሚ ንኣምላኽ ክንፈልጦ ኢና መንፈሳዊ ህይወትካ ክንምዝምዙ ኢና ኣብ መንፈስና ኣብ ነፍስና ኣብ ስጋና ኣብ ናብራና ኣብ ፋይናንስና ኣብ ኣገልግሎትና ኣብ ዘመን ዕድሜና ክንጥቀመሉ ኢና ክንምዝምዙ ኢና ንሕና እንጆይ ጌርና ኢና ንሓልፍ ኣሜን ዶ ሰምዕ ዓበይቲ ኣምላኽ ጓና ይኮንኩን እስክበል ኣነ ውሉድ እየ እስክበል ኣነ ወራሲ እየ ክትወርሶ ተፀዋዕኻ ዘይመርመር ሃብቲ ክርስቶስ እዩ ኣሜን ዶ ሰምዕ ዘይምርመር ሃብቲ ክርስቶስ ክትወርስ መፂኻ ወንጌል እዚ ኢየሱስ ጎይታ ክብርና ኣምላኽ ይኹን ኣሜን ዶ ሰምዕ ፊልጵ 4:19 ክንከይድ ኢና ፊልጵ 4:19 ፊልጵ 4:19 ሃሌሉያ ኢየሱስ ጎይታ እዚ ወለዶ እዚ ባይዘወይ እናዕርፎ ነዚ ወለዶ እዚ ናብ ዕረፍትነቱ ኣነ ንስኻትኩን ኣነ ተዓዛቢ ኮንኩና መንግስቲ ኣምላኽ ኣነ ካብቶም ኣክቲቭ ኖት ፓሲቭ ኣሜን ዶ ሰምዕ እስኪ ኣም ኣክቲቭ እስክበል ተዓዛቢ ትኹን ኣብ ቤተ ኣምላኽ ተዓዛባይ ትኹን ኣሜን ዶ ስኻ ወራሲ ኢኻ እንታይ ክትወርስ ኢኻ መፂኻ ዘይምርመር ሃብቲ ክርስቶስ ኣሜን ዘይምርመር ሃብቲ ክብሩ ንስኻ ብክብሪ ናይ እግዚኣብሔር ክብሪ ክትህብትም ዝመፀኻ ሰብ ኢኻ ብዛዕባ ክብሪ ክንመሃር ከለና ኢንዲቴል ላእተና ክንከይድ ከለና ፅቡቅ ጌር ክርዳእካ እዩ ክትልወጥ ካልእ ሰብ ክትከውን ኢኻ ኣሜን ዶ ሰምዕ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታ እዩ ሳኦል ካብ ምስ ነቢያት ከይዱሲ ክንበ ጀሚሮም እሞ ብዛዕባ ናይ እግዚኣብሔር ክብሪ እንዳተማሃርካስ ናይ እግዚኣብሔር ክብሪ ከይረኣኻ ኣብ ሂወትካ ትሓልፍ ኢልካ ትሓስብ ዘመንኩም ኩሉ ብናይ እግዚኣብሔር ክብሪ ኸውን እዩ ኣሜን ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታ እዩ ፊልጵ 4:19 ከምዚ ይብል ኣምላኸይ ከዓ ከም መጠን ሃብቱ ብክብሪ ከም መጠን እንታይ እዩ ሓዊልኩም እስኪ ከም መጠን እንታይ እዩ ከም መጠን ሃብቱ ብክብሪ ብመን ብክርስቶስ ብክብሪ ክርስቶስ ኣባኻትኩም ተስፋ ክብሪ ደልና ተሰዊሩ ዝነበረ ምስጢር ሕጂ ግን ዝተገልጸ እንታይ ኢሉ ሃብቲ ክብሪ ኢሉ ሽዑኸ ክርስቶስ ኣባኻትኩም ተስፋ ክብሪ ኢሉ ኣብዝኻ እንታይ ይብል ኣሎ ከም መጠን ሃብቱ ብክብሪ ብክርስቶስ ኢየሱስ ገይሩ ድሌታትኩም ዘበለ ክመላኣልኩም እዩ ደለያ ዘለኹ ከም መጠን ሃብቱ ብክብሪ ብክርስቶስ ትብል ኢየሱስ ጎይታ እዩ ባይ ዘ ወይ ብክርስቶስ ዝብል ወይ ኢን ክራይስት ዝብል ኣብ ሓድሽ ኪዳን 300 ግዜ ተጻሒፉሉ ኣብ ሓድሽ ኪዳን ኢን ክራይስት ዝብል ብክርስቶስ ዝብል 300 ግዜ ተጻሒፉሉ ወንጌል ብዛዕባ ብክርስቶስ እዩ ኣሜን ዶ ሰምዕ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታ እዩ ክብርና ኣምላኽ ይኹን እዚ ምስጢር እዚ ግን ኣዳም ምስ ወደቐ ናይ ኣምላኽ ሓሳብ ሓድሽ ሓሳብ ድዩ ኣዳም ምስ ወደቐ ደንጊፅሉ ዝመፀ ሓሳብ ድዩ ዋላስ እንታይ እዩ ተልና ኣይኮነ እዚ ምስጢር እዚ ገና ኣዳም ከይወደቐ ከሎ ዝተመደበ ምስጢር እዩ ኣሜን ዶ ሰምዕ ኣሜን ዶ ሰምዕ ነዚ ኸ ክልተ ጥቕሲ ክህበኩም እየ ብኡ ኸ ተማሂርና ናብ ካልእ ክንከይድ ናብ ታሪክ ክብሪ ኣምላኽ ዝብል ክንከይድ ኢና ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታ እዩ ቀዳማይ ቆሮንጦስ 2:6-7 ቀዳማይ ቆሮንጦስ 2:6-7 ከነብበ ከምዚ ኢሉ እምበኣርሲ ኣብ ማእኸልቶም እኹላት ጥበብ ንዛረብ ኢና ኣብ ማእኸልቶም እንታይ እኹላት እስክበል ጥበብ ንእኹላት ሰባት እዩ ጥበብ ንብርቱዓት ሰባት ጥበብ ንማቹር ሰባት እዩ ጥበብ ንዓያሹ ይኮን ኣብ ማእኸልቶም ንቆልዑን ኣይኮነን ጥበብ እንታይ ይብላ ኣሎ እዚ ኣብ ማእኸልቶም እኹላት እንታይ ንዛረብ ኢና ጥበብ ንዛረብ ኢና እቲ ኣምላኽ ቅድሚ ዘመናት ንኽብረትና ዘዳለዎ ቅድሚ ዘመናት ንምንታይ ኢና ዘዳለዎ ንኽብረትና እስክበል ኣጆኹም ኣይትፍርሑ ኣምላኽ ቅድሚ ዘመናት ንኽብረትና ዘዳለዎ ጥበብ እምበር ጥበብ ናይዚ ዓለም ኣይንሰብኽን ኢና መን እዩ ጥበብ እዚ ጎይታ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታ ኢየሱስ ክርስቶስ ንዓይ ንዓኻትኩም ናይ ክብሪ ጥበብና እዩ ኣብ ናይ እግዚኣብሔር ክብሪ ክንነብር ኣምላኽ ዝመደቦ ጥበብ ናይ ክርስቶስ ጥበብ እዩ ናይ ክርስቶስ ክብሪ ናይ ጎይታ ኢየሱስ ክርስቶስ ክብሪ ራዡ ጋባጋ ዛጋባጋድያ ኣሜን ዶ ሰምዕ ኣምላኽ
نزمنات قدم زمنات نخبرتنا زدالو طبب امبر طبب ناي زعلم زي اين سبغلنا شعو خنتاينو قصلو طبب زعلم زي ويس نايتهم زحلفو غزاتي زعلم زي اين زاربنينا كاب غزاتي زعلم زي حدا كو نز طبب زي ايفلطون انت زفلطو نغويتا خبري مسقلو نيرو انت زفلطو نما ناي مسقلو اي سمعون نغويتا خبري كريستوس يسوس غويتا خبري I'm filled by the presence of God. Thank you, Holy Spirit. Christos Jesus, goita khibri. Nugoita khibri ay misaqalwan. Nagastat nisato nisu zal alamawi khibri, nay khibri hiwat kam zallawa. Nay khibri amlakh muhanu. Bikhibri aftam zona amlakh muhanu. Tazfaltu ay misaqalwan. Mbar nahna yiblalu Paulos, طبب nay zalam way nay gazati kona nisabakh. آمين دو سمع نخبرتنا استدالو وطلب كريستوس عباين عباخاتكم من تسفى خبري تزفلتو نقويتا خبري Christ himself is among us نقويتا بمنفسه بخبره أما أخلنا له آمين دو سمع فقر مليو وشتاي يسوس كريستوس قويتا آمين دو سمع I'm happy thank you Lord تزفلتو نقويتا خبري تزفلتو نقويتا خبري كسالو خلو قويتا خبر مخانو አይፈልጥ نخبرت كا زغونه هيوت كان زغونه مدحن كان زغونه صدق كان زغونه قدسنا كان زغونه كمعركا كفقركا كردعكا اكندخا خموز مصدو تسقله وانجيل كريستوسي وانجيل مالت بزعبا ناي كريستوس كبري أمين دو سمع بزوح كيزي حواتي كتنك فايدة لنا كم حزبي كم هاجر كل تعينت وانجيل بزوح كيزي يداقا جميع تقدمي وانجيل تسقى أملاخ زبلي تخيل أيدما وانجيل سلام زبلي مصحف قدساوي ناي كبر وانجيل زبل بزوح كيزي زي تدفر أرسي أنا نصحتكم كن دفرين بس الولدنتنا أمين دو سمع أمين دو سمع يسوع كريستوس قويتاي قدم زمانات እንታይ ይብላል ጳውሎስ ቅድመ ዘመናት ታይ ማለት ቅድመ ሰብ ኣብ ምድሪ ምምጽ ምፍጣሩ مش ዘመን መዓዝ ተፈጢሩ ኣምላኽ ዘፍጥረት ሓደ ዘረብ ከሎ ብርሃን ካብ ጸልማት ይኹን ወርሒ መዓልታትን ዘመናትን ካይ ይፈላል ምሽሉ ተዛሪቡ ሽዑ ዘመን ተፈጢሩ مش ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታይ ክብርና ኣምላኽ ይሁን ካልኣይ ጢሞቴዎስ 1:9 ካወስ ዶክሜ ካልኣይ ጢሞቴዎስ 1:9 ካልኣይ ጢሞቴዎስ 1:9 كلاي تيموثيوس 1:9 كلاي تيموثيوس 1:9 نكيدنا يسوس غويتاي كم زيلو أملاح بفقاد رسو أملاح بمنتاي بتي قدمي زمانات أملاح بفقاد رسون بتي بكريستوس يسوس قدم زمانات عالم التوهب ጸጋን التوهبنا اسك توهبنا بل قدم منتاي قدم ودقت مسودغنا قدم زمانات التوهبنا ጸጋን بمن يجنزب له بكريستوس يسوس قدم زمانات التوهبنا انتاي ጸጋ أدحننا بقدوس صواعون صواعنا نبر بجبرنا يكونن قدم زمانات نمدحنا زتوهبه ጸጋ قدم زمانات بكريستوس يسوس زتوهبنا نمدحنا زخون ጸጋ بار كريستوس يسوس قدم زمانات زتوهبك ጸጋ يسوس غويتاي Christ himself كريستوس مالت قبو مالت مش يسوس كريستوس اي ولدي سمو من كتب لي خلوا ملاخ جبريل ماتيوس 1 سمو يسوس كريستوس كتب لي ديلوا ها يسوس كتب لي كريستوس قد نيري زي يسوس كريستوس زي بكريستوس يسوس استوهبنا قدم زمانات عالم نحنا بكريستوس يسوس نخبرنا تفطرنا نمدحانينا تفطرنا نموت اي تفطركا نشغر اي تفطركا ندغنت اي تفطركا نحسران اي تفطركا نودقت اي تفطركا بيسوس كريستوس ነው መሰበርኩ قدم زمانات نخبرتنا استدالو طلب ይሉ قدم አዳም ወዳቁ ይዛረብ ዘሎ
ቅድመ አዳም መፍጣሩ ይዛረብ ዘሎ ዘመናት ቅድመ መፍጣሩ ይዛረብ ዘሎ አሜን ነው ሰማ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታይ ትሪወለሁ ተረዲና እጂ ተረዳና አምላክ በክብሪ ማዕረግ እንዳይ ሀብታም መሆኑ መግለጺና አበያኻ ተኸይድ መስልኩም ዘፍጥረት ሓደ ዘፍጥረት ክልተን ይኻ ተኸይድ ሰብ ክፍጠር ከሎ አምላክ ማዕረግ እንዳይ በክብሪ ሀብታም መሆኑሲ ፀሐይ ወርሒ መሬት ተኽሊ እንስሳ ገለ ሁሉ ፈጢሩስ ንሰብ ከአቆመጦ ይነ ردانا لا هذا يتردى كونال إذا قولوا نجار فتيروس إذا نسف فتيروا مدرخان ندك سبها باي بلنا أنا إجابيرك أنا أبسماي كجزية ساخة مدري عيان جزء حلواني أمين نسم أملاك إذا فترة على عشرة شبشن عشرة شوعة تايري زبل أملاك خملك عنا السب كم مثلنا السب نكبر بلا أم مدرخان تاي يكبروا يجزو بلا أمين نسم معرخ ندي السب بأملاك كبر مخانو فتو مخانو تري والله كم ملكوا خمس نزل فترنا عدم مسبلا شو هيوتو الشيطان هيوتنا عدم هيوان مسبلا شو أملاك بعلو حدا نجر مديبه أنا خيري بمثل فتير يوم بملكعي فتير يوم سبك خونه كاب سبك ولده كيدا خسر يلوم أمين دوسم كما تخلقن ها قدم زمانات ستوعدنا صقع حزمات ينبر بمتن دخام كايكونن بمتن دخام يايكونن بمتن كونتات يايكونن بمتن حفت خبرو يسوس غويتاي انتو ينصلنا خلنا فيجن رنيره زراو فيجن كنغروكم يسوس غويتاي معبلات النفاسات اب قدمي از نبره ግን ዛ መርከብ ዚኣ ግን ሰንጥቃቶ ክትከይድ ከላ መርከብ ረነር نفاسات معبلات كله غادي سنتيقكا يخوتوصيخ نغرك وانا زيتيشين زي خوصاكا نعا يوصيني ملو زمان يوصيني نعا يسوع كريستوس غويتاي تري والله دولنا دولنا እግዚአብሔር ቃል ቀድም ዘመናት ዝተዋበና ጸጋ በመን በክርስቶስ ኢየሱስ ዋ ጎይታ ኢየሱስ ክርስቶስ ክንማሪና አመንፈሰብ ዝግለጽ ትምርት ኢላኽና ማር ከለና አብ ነፍስና አብ ስጋና ኢላኽና ማር ከለና maybe አፍቲ ምዕራፍ 5 كبر أملاك أبسط زبل أبو كنتم كفوينا صبوا قرنا إندي تلك ناتوينا بايزون أمين وسام تري والله زبل دلنا إجزابير كات قدم زمانات نخبرتنا استروها بأبب قويتا خبر سكبر قويتا كتب له خلاص قويتا خبري أبو أملاك كتب لك خلاص أملاك كبري يسوع كريستوس قويتاي تري والله أملاك قدم نسب ممدابو بكريستوس يسوع زابو ጸጋ ነይሩ زي ጸጋ ታይ ማለት ንሓደ ዘይግቦ አንፌብምሽ አንዲ ዘርብ ፈበር ማለት አሕጽራ ቢልና አንገልጾ ካለ ትርጉም አለው እንዲ ብዙሕ ጽቡቕ ዝኾነ ግን አንደር ግሬስ ዝብል ትምርቲ ኣብ ታሕቲ ጸጋ ዝብል ትምርቲ ክነማሃር ከለና ብዛዕባ ጸጋ ንዛረበና ሕጂ ግን ንማሃሮ ዘለና ግን ኣምላኽ ብኽብሪ ሃብታም ሃብቲ ክብሪ ኣሜን እዚ ሃብቲ ክብሪ ከመይ ገይሩ ኣብ ህይወትና ይግለጽ ከመይ ገይሩ ኣብ ኣገልግሎትና ይግለጽ ኣብ ዘመን ኣብ መንፈስና ኣብ ነፍስና ኣብ ስጋና ይግለጽ ከነማሃር ኣሜን ነው ሰም كتكادئهم خبر تشكيمكم ويهم تخدوا التخبر خا تشكيمكم كخير آمين دوسام آمين دوسام يسوع كريستوس قويتاي تري والله ما بزبل باولوس وانجيل شو أخذ قتل أبع عسرته قدامي كلاي تيموثيوس حدث شعتنا بيبنا بقبرنا يكون نيلو حجينا يلو بمجهاد مدحاننا يسوع كريستوس تقلت እንዳይልና ያቡሊ ከዳ አንተ ይከነበብ ከለና አብ ኤፌሶን ተገልጸ ምስጢር ቆሎሴን ታይልና ተገልጸ ምስጢር ሕጅኸ ዝተገልጸ በመግሃድ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ታይገበረ አሜን ዶ ሰማ ተገልጸ እስክበል እንታይ ተገሊጹ ንቀጽል ንሱ ንሞት ሰዓሮ አሜን ዶ ሰማ آمين دوسام نسون من دسعرو نمود دسعرو شعوغا نيوتن نزي مدفعن بوانجل نابرهان عوصو نيوتن نزي مدفعن بوانجل نابا يوتيو ويتا يسوس كريستوس مبار هيوتن زي مدفعن حزيمتي بمن بكريستوس يسوع that's why Christ conscious زغنا هيوت
كرايست كون سنتر زجبر أتحسسبا كرايست سنتر زجبر أتأمام تابي هو تكاخل وكازلو everything is by Christ اندسرو كرايست خا كل نجار بكريستوس يمثلك بكريستوس يتجلي تلك نتستقل حق مفلات يزلك ولا استصور شجر كاخ زلك تايد لك حاج تايدل استقل حق دحشن استقل هيوت دحشن نابرهان زوصه استجاهده كريستوس يسوع كما تصخلوسي مصحف ቅዱስ እንታይ ዝብል ቀዳማይ መልእክት ዮሐንስ ኩሉና ቀዳማይ መልእክት ዮሐንስ እንከ ነው ወንጌል ዮሐንስ ሓደ ክንከይድና ሁላትና ማሮዣ ጋጋ ባጋስ አሜን ዶ ሰማ ኢየሱስ ጎይታይ አና ሕጎስ አለሁ ለቢ ሃሌሉያ ዝተሐጎሰ ሰባለዲ አና እንታይ ሕጎስ ከም ዘለኹ ትፈልጡለኩም ننوح كذي عبد وشتي تعاوي رزنا برا خوت عدل رخيبة سلا زلا خط رايز حقوس سلا thank you Lord نايب السرات سب سلا زجبرني I'm a man of good news you are a man of good news زبل الله سوالن بزعبا قويتا خبر دي سبخ أنا بزعبا خبر كريستوس كسبخ زبلسك بونجل بزعبا من تايو بزعبا خبر كريستوس انت خوينا مساقي لما قويتا خبر مخاني فلتون نحن أخنتاينا نسبخ كرم مسرات علم نخبرتنا تدالو طببمبر طببنا يز علم عين سبخنينا اتامين دو سما سو نخبرتين نخبرتكم نخبرت ود سب زتدالو طبب ناي كريستوس يسوع طبب زي طبب زي اندار لوز غيرنا we lose in every dimension of our life شعور ناي سبات كبر خدل لي جمر ناي عالم كبر خدل لي جمر ناي نغسات كبر نغسات تقبلهم صبو نغسات ريجكت تغيرهم ياردان أبز عالم زيا زوها بكا خبرة طريقات تصبه ناي سماي كبري ندحر رخيب كاخ ناي عالم كبري يا راند بك افتح تقرخاي ناي سماي كبري ندحر رخيب كايو ناي عالم كبري افتح تقرخاي سفتيكا سبصليكا يار زسيب بيكوز نسخب بكريستوس تفقر كاسل زخونك امين دوسما امين دوسما سدراخا كبي زغنا هابتس نعملكا ايس نعملكا it doesn't matter because نسخة بكريستوس يسوع هبتاميها آمين لو سمع يسوع كريستوس قويتاي أنا ولدي وراسي أسكبر وانجيل يوحنس حدا 14 رأي وجه انتهي لمسيلكم لا تم تقبلوا بسمون زامنو يدحر 14 خنب بين اتقال سقا هنا انتهي كونه قال بمجمرتا نبر له اب حدا يزرب تقال املاخ نبره تقالكا قال مجمرتا نبره تقال اب املاخ نبره تقالون من نبره املاخ نبره كله بو هنا بزيبو زهونه يلن ازي ام بمجمرتا اب املاخ نبره بو كله هنا كافت زهونه زبل دما بزيبو زهونه يلبون هيوتاو نبره هيوت برهان سب نبره برهان اب صلمات يبر صلمات كيحزو شعو اب حدا 14 اتقال سغا هنا اتقال يسوع كريستوس يسوع كونه مالته آمين دوسام كريستوس ما يسوع كونه اتقال سغا هنا قويتا يسوع كريستوس عبدنا مريم بمنفس قدوس تولدو سغا هوين مصيو شعو انتي نارينا نحن نغص انتي بلالو نغص اتقال سغا هنا صقان حقن مليوها ابانا حدره باولوس تايلو عنتو يكزارب كله تيموثيوس قدم مسرات عالم زنبز توهبنا صقا بكريستوس يسوع توهبنا صقا قدم زمانات بكريستوس يستوهبنا صقا انت يغبرنا عدحننا ابزخا انت حيزمتيو صقان حقن مليو امن حدره ابانا حدره اسكبل ابانا حدره اسكبل شعو انت يرينا نحنا كبرته دما كم كبرنا يتحد ودي نبورينا قويتا يسوع كريستوس كبر املاخ نحنا خا كبر رينا يسوع قويتاي يسوع قويتاي شعو خنتايلو يوحنس بزعبو مسكره اتدحري زمص نسو قدمي زنبره يمو نسو قدمي نبره اتبزعبو زبلكو نسو يلو قدره حق بموسى توهيبيو صقان حقن غنا بكريستوس يسوع مصه بارك خلاتنا خملاتو صقا بلعل صقا تقبلنا امين دو سمع دلي يدلو زيا حدا كان املاح زراي يلبون اتي ابحق في ابو زول حدا ود نسو اغار تجاهده تجلصه استسوره مستير حجيغن نقدسان انتاي زهونه استجلصه صقان حق الملي وابانا حدره كاملاتو دما صقا بلعل صقا انتاي جبرنا تقبلنا وانجيل زي وانجيل بسرات ناي كبري
አሜን ኢየሱስ ጎይታይ ወንጌል ዘይምርመር ሀብት ክርስቶስ ምርአዩ ምርካቢ ምንባሪ ምንበለላሲ ሀብት ዘይምርመር ሀብት ባር ክርስቶስ ኢየሱስ ተለካ ሰኻ ዘይምርመር ሀብት ክርስቶስ አለ ሀብት አምላኽ አለክ ዘይምርመር ሀብት ክብሪ አምላኽ ዘለካ ሰቢኻ ዘለክ ሰቢኻ አቦኹስ አይምርመርኒ ብክብሪ ብጣዕሚ ሀብታም ካብ ምዃኑስ ብጸጋ ሀብታም ካብ ምዃኑ ብብዕረት ሀብታም ካብ ምዃኑ ብፍቅሪ ሀብታም ካብ ምዃኑ ዝተላዕለ ዘይምርመር ሀብቲ ክብሪ አምላኽ ዘለካ ሰቢኻ Do you think ናይ ክርስቶስ ምዃንና ኖርማል መስለካ ረባ ጋዡ ጋባጋ ዛጋባጋ ድያ ክንልወጥ ኢና አሜን ዶ ሰማ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታይ እምበር ክርስትና ዘይምርመር ሀብቲ ክርስቶስ ናብ ህይወትካ ናብ ዘመንካ ምንባር መግላጺ በቃ ምርካቢ ነተስተገልጸስ ምርካቢ ነተስተገልጸስ ምብርዳይ ነተስተገልጸ ማሐዚ በተስተገልጸልካ ምምልላስ አይናይስ ተሰዊር ዝነበረ ምስጢር አምላኽ በክብሪ ሀብታም ምዃኑ ማዓዚ አዳም በሙዳው ዲመጽ ተኽብሪ ኖ ቀድሞ ሙዳው ንምንታይ አምላኽ ካብ መልክዑ ከም ምስሉ ንፍጠር ክብል ከሎ አዳም ብስጋ ተወሊድና ዲና ናና It's our spirit مش መንፈስና ዲዛይንድ ኮይኑ ቀደም አብሰማ አቀንደ ነዚ መንፈስና መቀመጥ ኸውንካ ካብ መሬት ታገርና ስጋ ሰርዒልና ኡፍ በለሉ ህያው ነፍስ ሆነ ይዘ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታይ ክብርና አምላኽ ይሁን وشيز መንፈስና ብትዋሃቢ አምላኽ ከይተመልሰ መሬት ካን አፍት ዝነበረ መሬት ከይተመልሰ ብንስነት ካን ፈጣሪ ከዘክሮ ክብል ከሎ ጎይታ እንታይ ሎ ነታ መስቀል ምሱ በመንግስት ከዘክረን ተሎ ሎሚ አበይ አብ ገነት ምሳይ ገነት መኒ ናይ እግዚአብሔር ክብሪ ናይ እግዚአብሔር ህላውነ ዝመላለሰሉ አታሜን ነው ሰም ባር ሐዋርያ ጳውሎስ ብራይ አፍለጠ ንክብል ከሎ ቀዳማይ ቆሮንቶስ ከላይ ቆሮንቶስ 10 خلته ክንገዲና ዚያንሽ ተንከፍ ከብላ ይሽዑ ናብ ታሪኽ ክብሪ አምላኽ ዝብል ክሰግረ ኢየሱስ ጎይታይ ቀዳም ከላይ ቆሮንቶስ 10 خلته ከላይ ቆሮንቶስ 10 خلته ከም ዚሉ ክምካሕ ዘይጠቕመን ክነሱስ ብግድ የለኒ ሕጅግና ናብ ረአይን ናብ ምግላጽን ጎይታ አሐልፍ ኣለኹ ቅድሚ 14 ዓመት ሓደ ሰብኣይ ብክርስቶስ እዚ ከምዚ ዝበለ ክሳዕ ሳልሳይ ሰማይ ከም ተዘረፈ እፈልጥ ኣለኹ ኣብ ስጋ ምንባሩ ኣይፈልጥን ኣብ ወፃእ ስጋ ምንባሩ ኣይፈልጥን ኣምላኽ ይፈልጥ ብናይ እዚ ከም ዝበለ ሰብኣይ ኣብ ስጋ ምንባሩ ወይስ ኣብ ወፃእ ስጋ ምንባሩ ኣይፈልጥ ኣምላኽ ይፈልጥ ናብ ገነት ከም ተዘረፈ ሞ ሰብ ክዘረቦ ዘይተፈቅደሉ ዘይንገር ዘረባውን ከም ሰምዖ እፈልጥ ኣለኹ በዚ ከም ዝበለ ሰብኣይ ክምካሕ ጳውሎስ ሰብ ክዛረበሉ ዘይተፈቅደሉ እንታይ ማለት እዩ ቅድሚ ሕጂ ማንም ደቂ አዳም ቅድሚ ሕጂ ብስጋ ተወልዱ ዘይስተውዓልዎ ምስጢር ንጳውሎስ ተገሊጹ እዚ ምስጢር ዘመኒ አምላኽ ብክብሪ ሀብታም ምዃኑ ምክንያቱ ክዛረብ ከሎ ሕጂ ምሽ ናብ ረአያትን ምግላጻትን ሓልፍ ኣለኹ ኢሉ ናብ ኤፌሶን 3 ንመለስ ኩላትና ኤፌሶን 3 ተመሊስና ኩላትና ኤፌሶን 3 ኤፌሶን 3 ክልተ ኤፌሶን 3 ክልተ ምቦ እንታይ ኢሉ ቀደም አሕጢረ ከም ጻሓፍኩ እቲ ምስጢር ከመይ አቢሉ ብራእይ ከም ዘፍለጠኒ ብምንታይ አፍሊጠኒ ኣብ ቀዳማይ ቆሮንቶስ 12 እንታይ ኢሉ ብራእይ ናብ ረአያትን ምግላጽን ጎይታ ይሰግር ኣለኹ ኢሉ ዘይ ንሰብ ክሰምዖ ዘይተነግረሉ ምስጢር ከም ዝሰማዕኹ ኢሉ እዚ ምስጢር እዚ እንታይ ብላ ጳውሎስ ኣብዚ ቀጽል ቀደም አሕጢረ ከም ጻሓፍኩ እቲ ምስጢር ከመይ ገይሩ ብራእይ እንታይ ገይሩኒ አፍሊጥኒ ጳውሎስ እምበኣር ንሳልሳይ ሰማይ ተዘሪፉ ኣብ ሳልሳይ ሰማይ ኣትዩ ሓደ ግዜ ዝተኸፍተ ሰማይ ኢልና ምሽ ኦፕን ሄቨን ኢልና ሳልሳይ ሰማይ ከም ዘሎ ተማሂርና ነርና ኣብቲ ሳልሳይ ሰማይ ከይዱ ዝረኸቦ ምስጢር ሓደ ምስጢር እዩ እዚ ኸኣ ዘይምርመር ሃብቲ ክርስቶስ እዩ ክርስቶስ ብክብሪ ዘይምርመር እዩ ኣምላኽ ብክብሪ ሃብታም ምዃኑ ካብ ዘመናት ተሰዊሩ ዝነበረ ምስጢር ሕጂ ግን ንቅዱሳኑ ተገልጸ እዚ ኸኣ ሃብቲ ክብሪ እዩ ክርስቶስ ኣባይን ኣባኻትኩምን ተስፋ ክብሪ እዩ ኢየሱስ ጎይታይ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታይ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታይ ክብሪ ግን እንታይ ማለት እዩ ኢየሱስ ጎይታይ ክብሪ ማለት ኣብ ብሉይ ኪዳን ብክልተ ቋንቋ ይግለጽ ቀዳማይ ሸካይና ዝባል ተኻላይካ ካቦድ ይባል ካቦድ ማለት ምልአት ርዝነት ክብደት ናይ ሓደ ነገር ሄቪነስ ፉልነስ ዌይትነስ ናይ ሓደ ነገር ክግለጽ ከሎ ሓደ ነገር ብምልአት ክጋሃድ ከሎ
بخبدتك خجلت كله ناتو خبدتك ناتو رزنت كجلت كله مالتي شكاينا جلوري دما the tangible manifestation of God مالتي tangible مالت نامنت موسى እግዚአብሔር دونكان سرح الله مسبله نا እግዚአብሔር ክብር دما بدبنا افت دونكان عرفه ይብለና كلهم كان افت دونكان كاتو አይካሉን ይብለና ምክንያቱ ዝጭበጥ ዝድህሰስ manifestation ነሪ የሰሎሞን ቤተ መቅደስ መሰረሐ እንታይ ሆይን ደበና ተገልጸ ይብለና ምሽ ነተቤትካ ክብር አምላክ መላ ደበና አምላክ መሎ ይብለና كلهم كاب بمغنيات دبنا خاتو أي كالون يبلنا مغنياتو أملاخ بعل بمنفس كدوس جيرو أبتي بيت مقدس مستقلت كاتو يكالن سب يسوع قويتاي نابنت زاد دراش زيا كندا يسبت حستغلطون وني حمو شميتي شو شميتي مش كلتا شحنا نملا سب كاتو خل نمنتاي ملينا لنا اوكي ملي الله مش ملي والدراش يبال بار كابود مالت ملأت مالت أفت التابوت نا إخزيابير زقلت نبرة خبري كبيد رزنا زلوا ملؤ زغنا برزنا زقلت نيرو شكاينا جلوري دما كل تجزي سلسة جزي ترايلو سودما ما نمسب كاتو زي كل أتجلوري جن أتتابوت كل جزي تشكي ما منتاي قبر نيرو يخرو نيرو مالت يسوع كريستوس قويتاي أب حدش كدان استقلت خبري بقري خصلة تسعفة حدش كدان بهبري كابود شكاينا يبال شكاينا مس أرسلنا على كي نيجن دهان تجرفه تزرفنا أبقى جل دما شكاينا زبهال طاوت كانيري أبلي كده نزت كم إسرائيل نزت كم رزق كونس كله سو شكاينا هنت كم ولا تقال جين يجيبانا يسوع قويتاي كبرنا عم لاخيما أب حدش كده نستقل جلوري دوك سايبال حدش كده نستقل خبري دوك سايبال دوك سامال دما حق أنيا مننت وي مللي وي باري نحدا نجر كجلت كله مالتي حق أنيا مننت مللي وي كباري نحدا نجر كجلت كله مالتي كرئ كجلت كله ترى زي كونه كرئ وي كوالس كله مالتي يسوع كريستوس قويتاي يسوع قويتاي سأجان حكم بمن يمتي حدا كنا أملاخ زرعيو يلني بلنا سأجان حكم بكريستوس يسوع متى مش ها شو عن تايلو تعب حوف أبو زلوا حدا ودك أنت هاي قبوري بلنا أجهدو بارا حدش كده نزلوا جلوري دوكساي زتجلت أجن حق أني من النتي سو إخزيابير أبو حق أني من النتو قويتا يسوع كريستوس إخزيابير أبو حق أني من النتو قويتا يسوع كريستوس أمين دو سامع يسوع كريستوس قويتاي سليهم الرانشين ده حرجزي هن من تاي الرانش تجزي تقول إيه الرانش من تاي الرانش تجزي من تاي بنانا ليه تجزي ناخذ بلع يكون كانوش عند بتكو يا أخوي ناسم بيدا يسوع قويتاي الرانش تبلع فيتامين سي كتركب لسجاخة نتعناخة صبوس لزغونه دوس الرانش ناخذ بلع القدات ولا مش ها حدا جزء أبشوق كند ناخذ كله زي ما يبشعول أيرسع عني زي أبشوق خيط كله ده جرى مسيلكم كند قال الرانش رخيبة كند قال الرانش الرانش خند زي زغول أي فلتوني نيران أنا مجمر يا جزء حكي جنزب قرب جنزب نيراناني بقرنا قدم كأخت الله كله خذ فلتو أخم بقرا خاقف من ذلك نيران جزاوتنا أفتح عدسي هدي بقاليانو بوجير ناخذ كله مالتي أبوز الرانش رخيبة إلى نزل رانشي كندا يليو واحد كان زميل لنا كمان وخاصة كجف بازل أنا بالعقول كيدي له كيف تبلكوس نارجع الرانشي زخون نارجع مش زتداغلي نارجع زي تداغلي كم معاتيو عند أولكو كريفة ولد جيفويل كاي كون كانت جزء حكي بانانا تبلع خلاها نامنت مقوتو سينا صبا نست نامنت بسنا يودنامش صبا تستي نمنتاي اكلاتو صبا يزلي سغا تبلع يقول كليم حكي نمتا صبا يزلي دارنا عبيه كل غزي صبا يزبقب صبا قدر مغب جمر حجي كل غزي صاي نامنت قداماي قرنطوس كيدنا كلنا قداماي قرنطوس 15 بصحف كنمار قداماي قرنطوس 15 كاب 30 شعتن قداماي قرنطوس 10 15 كاب 30 شعتن
سجا زبلة سجا سب بينو سجا إنسان سب بينو سجا عواف بينو سجا عصاون بينو دايم بر كل سجا حدا عين السجا يكونن سماوي سجا دم قالو مدراوي سجا قالو جناخ كبرتهم سماويان نبذ يكون حسبنا كبرتهم سماويان بينو كبرتهم مدراويان ون بيني شو هان تايلو بخبرس كخوب وكخاب كخوب يبلس يمو كبرس أحي بينو كبر ورحي بينو كبر خواخبتون بيني كخوبون كاب كخوب بمتايم نبلالو تبلالو بخبري نمنت أحيسي ذات أحي كتورق كلا انتاي بحال انتاي لنا نصوحة صحي بريغا تاي مالتي معالتي خوينو صحي كتعرف كلا ليتي خوينو هكذا معالتي لنا نصوحة ورحت رأي انت تبر خمس صحي غيرها تبره تخل مخنياتو صحي استفرت له حق انيا مننت معالتنا مقباري زيابير زفترات حدا خسرهم كله خفترهم كله ها كوخوبن ورحن بليت خبروا يزبلنا بليت النهر ناتهم برهان تشفينو خا نفلطم نخبرهم ندليهم ترجموا يبلون حكينا يكون ماكينة نايك أدم ماكينة زنب بخمسة تسعة نبراريهم ها نحجها بباتن مش دلين مو بدمص كمان ستارت انجن اللي كان جميرنا الله معناته زناي قدم ماكينه حدا سب بناي قدم ماكينه انا 300 كيلومتر كوغعز يزبل سب حدا خل ليتس ماكينه حيزو خيد كله سب ماني فتقينو زاتو ليتس ماكينه زعز سب مش اكيدو كومفورت لو قلبنا نمنتاي زاني حجي ليتس ماكينه تسريح زلا نز زمن سلتقف تناي قدم كاب زمنا نت زمن دي تانا كده ماكينة خا بزمن أنت جرا سوري تانا كده ماكينة خا بزمن أنت جرا نتسب كاب أرجي كاب بغل أوتيا أساجراتيا حاجة يكون كل جزء أب زمن كا نتي نجارتي نتحقق أنيا من النت نايتي تفكر زلوا نجار تزاي تذاك إمكانه كبرته أتي تكملوني هذا الله كريستوس دما نعنا بوانجيل كريستوس زي مرمر هفت كريستوس نبانا متيو نزنا يقويتا يسوع كريستوس كبري تزاي فليتنا تزاي تردينا كي تتقموا له نحلف معناته تردي هون له انا فيتامين نامنت عسى ابيو زعبي البحري هكذا يكون عسى اوطيخه عسى نبار مشالو كنت كده عسى نبار اندحر اوطيخه ابحري كبحر اوطيخه ابطستس كعبيو ابزي بوتو سلازه تخيو يموت كعبي كلنيو كنقاسقاسا كلني حرنت يبلون ود سب دما حتيات كغبر كلو كامنا اغزيابير كبر مسوته مدري اشخون تخرمان كتبقول جميرا immediately سب عدم ابيوتو زرعيو كفوي انا طرحي يدلخو كب املاح كحبا نيوان تخصص مخنياتو كبرتو خو تقنتيتي كل ما عطيهم كبر أملاخ سينا أملاخ بكريستوس يسوع كنت أجان حكن حزمتنا تجرنا تجاهدوا سكبر تجلس أتجاس كبر استجاهد خبر سكبر أملاخ بخبري نعين نعخان هفتان تصوير زنا بلا مستير أملاخ بخبري هفتان مخاني بسرعة زي وانجيل زي أملاخنا عاق بخبر هفتان أملاخنا عايب بخبر هفتامي أملاخنا زولودنا بخبر هفتامي بخبر أمريكا يكون كنت الله بخبر سماء زار الله بكريستوس يسوع ستجاهد سجان حق أن أملاخنا عين عقدكم من هفتامي أملاخ بتسجى هفتامي أملاخ بحق هفتامي أملاخ بمحرات هفتامي أملاخ بفقر هفتامي زي مرمر هفت كريستوس نهزاب كسبخ أزيز أجازي توهبني توهيب كازولو تسجى حدش كده نستوهبنا تسجى زي مرمر هبت كريستوس كتسبخ كتنبرلو كريستوس نعخا زي ودا هبت خاي بفقر أي ودا بمحرة أي ودا بتأبب أي ودا بفلتة أي ودا بعلو أي دكم أي تخص أي حلل أمين دو أي تخص زي دكس أملاح زي حلل أملاح
أنت دخم كذا يجرفك أنت ودق كذا حدقك أتا بطرس تفكر أن دخا وفكرك بلا بيجي حلو كعرفوا كوي لقبا سأجايو حيليو فقر جالسوا كلا سبسكبل سلازي كل جزء أب حدش كدان زتقل سويد ما قويت يسوع كريستوس حيز وزمت بسرعة أملاخ بخبري هفتام مخاني زد ما أب كريستوس يسوع زتقل سي أمين دوسم متسات نتايب قويت أحمد خلوا بمتايز مت بدأ بنامش بدأ بنا خبري ودسب بدأ بنا بخبري بقرما خمسة خلوا يزبل أسمعون قويت بخبري دمت مغنيات بخبرها هفتامي يسوع كريستوس قويتا أتا بسرات علني كم تين آدم أم مدري أنت يروى عالم سريعو أم مدري خوف زبولو نعاقا أب سماي بيت كسر حلقة يا خير أنا خيري سفرة خدال ولكم تمالي سخمتي وصدوكم أبي بخبري وانجيل مالت بسرعة ناي كريستوس كبر مالت نزنا يقول يسوع كريستوس كبري كنركب حقኛ ባህሪ መንነቱ መልክዑ ናቱ حقኛ ዝሆነ መንነትን ባህርን መልክዕን ክትረኽቦ እዩ ወንጌል እዚ ምን ደሰማ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታይ ጊዜ እንዳፈራህኩ كدقمه تملي سخمت عند أملاخ بخبري هفتامي كاب زمانات تسوي رزنا برا مستير قدما تسوي قولسي حدا 10 شو عتل كاب زمانات تسوي رزنا برا مستير حجيجن استقلت بل أنا اسكبل أب استقلت أتسقى أب استقلت حقي أب استقلت خبري أو يزم على رأس إذا هفت خبري له كريستوس أباخاتكم تسفى خبري مبار كلهم نمودات تقص زيارينا خنودينا مبار كلهم أبولي كده زنبرو انتهي دليل يروم قدامي بطرس حدا عسرت عن قدامي بطرس كيدنا نع دما رينا كم فقد أملاخ أفتز مثل الحموس مرتمان كتسلينا قدامي بطرس حدا عسرته قدامي بطرس حدا عسرته أتوم بزعبا نعهاتكم التمدبة تسقى التنبيو نمن تمدبة نعهاتكم التمدبة انتاي تسقى سكبر تسقى مالت عندي زرب الفيبر زي قباء مقوس زي قباء محرت زي قباء فقر مالت نعهاتكم التمدبة انتاي تسقى شعو التنبيو نبيات بزعبا عزم بدحانزي دليون مرمرون أتي أباتاتهم زنبرة منفس كريستوس بسقاي كريستوسن بدحري زول خبرن أقدموا خمس مسكرة بسقاي كريستوسن بدحري انتاي زلو كبري مبارقو يسوع كريستوس أمسكال كسكال كله ناتي ناتكم من سقاي وسيدوا نسو سقاينا وسيدوا نعنا ذهبنا كبري هبنا زي مرمر هبت كريستوس زي مرمر هبت أملاخ أملاخ كبري نعنا هبنا زي مرمر هبت خبري سقاينا وسيدو دغمنا وسيدو حدياتنا وسيدو حمامنا وسيدو دغناتنا وسيدو عمسقل كل نغرنا وسيدو تفصميلو تناي مودعتا صماخو بالكلو مصيت ستيو انا نسخن معارك نبلع متا وانجيل زعبا زي مربر هبت كريستوس املاح بمحرت بفقري هبتامين اخي هبتامين عين منفسو سفيرو ايوه أمين دو سمع تري والله بسقاي كريستوسن تم نبيات مالتكو زمولهم نبيات أبولي كده زنبوركوا نعاتاتهم كرخبون الزعبة زم بدحانزي بزعبة تعجازي دليم نعوم كم زي مخانو بزعبة خب مخانو يزول بطرس شوها بسقاي كريستوس كم سكة مش إساس 50 سدسل نسنا عام نسقينا وصلوا عيق قاطرنا يوم مش نبدأ يزرب إساس أكننا تخت كته مش نبدأ يزرب بسقاي كريستوسن بدحري يزولو كبر سكبل بدحري يزولو كبري بارك وقت يسوع كريستوس كتزخلو ناب كبري عرقه يبلنا مش قدما يتميتوس 13 16
ناب كبر عرقن يزبل ناب كبر مثل يبشعو متي حواريات اكيبهم كلهم اب كبراتي حج قويتا مسكل الله ده حج متي انت لهم كيدو نزل فتره وانجيل سو خلي لهم اوف بوللو منفس قدس تقبل امين دوسن بار وانجيل زعبا ناي كريستوس كبري زسنسه كريستوس ينا نسبخ عاب هيوت زاتو كريستوس عاب كبري زعرقه كريستوس بخبري دما مصي زوسدنا كريستوس كل غزي دما عبانا بخبري زغلص كريستوس كاب كبري ناب كبري نعمس لا رايو كنلوط يا نمنتاي تلوط عاب كبري سلازاتو كبر كريستوس عباخ خغلصيو املاح بخبر عباخ خغلصيو هيوت كا خاب كبري ناب كبر خغيد وانجيل زي نحدش كده المستير تصوير زنبره مستير أملاخ بخبري هبتام مغاني أمين دو سمع إفسون كلتا عسرتين كيدينا يسوع كريستوس قويتاي شعاد ما كنودي لا با كودي حسيبني رجل زي أمبيبنا هنودينا إفسون كلتا 4 كم زيلونا إجزابير كان جناخ أتبمحرت هبتام زغنا أملاخ بمنتهي هبتام زغنا بمنتاي بمحرات سكبر بمحرات هفتام زغنا أملاخ ما أنت تعبا زفكرنا عبا يفغرون نعنا ببدلنا موتات كل ناس مسكرسوس يوان قبرنا بتسقايهم زد عنكم بمنتايهم زد عنكم بتسقا سكبر بتسقا يدحين دبلسب بقبر خايك وان كان بأمنة بتسقا هادحين كان من بزقبرو واقع كريستوس يسوس بزقبرو سخا بخبر هبتام بخبر هبتام بمحرات هبتام بفقر هبتام زغنا أملاخزي ناتي خايلك موت نيركا سلا بكريستوس ممانكا هياو غيركا واو شو خنتايلو مسؤول أتنسانا شو زيادة ليادة له عبت زمت زمانات بحياونتو اتبلوت هابتي تصقو بكريستوس يسوس بلوت انتاي هابتي ناي تصقا بلوت هابتي تصقا معرو شاكا باغاديا بلوت انتاي هابتي تصقو بكريستوس يسوس أباتاتنا من تخري أنا مجلتي نايت بلوس حبت تسقى أملاخي نسخي مجلتي نايت بلوس حبت تسقى أملاخي نسخة نايت مجلتي نايت بلوس حبتي أمان كري أباتاتنا أنت خجبر كري أنتي كري أنت بلوس حبت تسقو نم أنتي بلوس حبت تسقو حبتام سلسخنا بتسقى بخبر هبتام سلسخنا بمحرات هبتام سلسخنا بفقر هبتام سلسخنا أتامن دو سمع أملاخنا عين عخاتكم بخبر هبتامي بتسقى هبتامي بمحرات هبتامي أمين يسوع كريستوس قويتاي شو هنتايلو أباتاتنا من تخري أب سمايات بكريستوس يسوع مسؤول أقامت أنا يسوع كريستوس قويتاي يسوع كريستوس قويتاي بلوس حبت تسقو أباتاتنا من تخري مس كريستوس يسوع أب سماي أقامت أنا تقمت كأخا بحجيكم كان كتقمت كبيت نقص ندحر كون كاسي عليت نقص ندحر كون كأبيخا تنبر أفت بالاس مش أكيديكم بكريستوس يسوع ندحر داقم توليد كاخا أفت كريستوس يسوع زلوه أمين نسمع أبسكن دليل زلوه توسي زمتر له سومون positional glory زبل كنورينا أمين positional glory بتقرين أنتهينا خلونا ناي بوتا خبري ناي بوتا خبري أمين دوسم ثلاثة عينات positional glory خنا يلنا زمتر له سومون كان فعل أملاح كنرينا أبزد دليل زلوه كنتري ولاهم تي بمحرات حفتان زغنا أملاح من تذا بعزف كرنا يلو شعون تايلو عفت زمت زمانات بحيا ونتو تبروز هبت تسقو بكريستوس يسوع أباتاتنا من أنت خري عبز زمان زي بكريستوس يسوع دحري قويتا يسوع كريستوس تقلص أمبار أملاخ بخبر هبتا مخاني بلوس هبت تسقو كتقلص بو كترقى بو ختنبر بو ختمال على سيخا مسيحار الله أمين رسب there is no limitation in Christian life كم متن أمنتك كم متن مرداخة كم متن زعت خايخة تنبر أمين رسب أملاخ بخبرنا عين عخاتكم انتاي هفتا مسكبل تصوير زنبرة مستير نعاي كاب كلهم قدسان لتغن زبل ها اتزي مرمر هفت كريستوس كسبخ زي صقاز انتاي توهبني
زي مرمر انت هبت كريستوس نسخي زي مرمر هبت كريستوس اتسبخ سبيخة نسخة زي مرمر هبت كريستوس اتسبخ سبيخة من لو سمع أملاخ نعخا زي مرمر هبت خاي كم بس حين غالينا مالتكم استو ديب تعبي ديب مالتي يسوس قويتاي كبرنا أملاخ يمن أمين لو سمع لما عاد تمرتنا مقلات هبت خبر زبل تمرت بعبيو عبروسي نو سارستكن هبت خبر زبل تماهرنا لنا أملاخ نقدم كفترة خلو هيوتكم كل جزء بمكراهم ما يتلقوا علم كم تناتكم مكرا يكون تنتحلف دلا قال لي غاب بهب بخبر تحلف سبال عنس حساب سخا فاينانس سينكاس كل سب فاينانس يقولوا اسمعك عنس حساب سخا عند حرت تساليك كل سب سعل دحم مغون اسمعك كمش سبكم بهرلو املاح معارخ اندين سب كم زفكرو زفترت حدا زفترت كيدو خيدو زفترت حدا كلتن زيزني املاح نتم بكريستوس يسوس داغم استولد معارخ اندين كم زفكرو را يوحنس كيدو حدش سماين حدش مدن راخو يزن نمن نعم تنسى موتان دبل كل ما يركل لنا أنا ما أرى أملاها نعيب بخبرها بتامي أرى قدنا أسود كدبل يزار بأفرا يوحنس أنا إن ديتيل كمرمرو جزيل يدلي كتمرو خلا خاص بحكي أمن فسكا زرخب كبرهان كتزارف سداسك بقى كاملتي يسوع كريستوس قويتاي بار قويتا خمت خلو نعين عهدكم بمنتهى زمت بناي كبري دبنا ها نسماي كخيت كله جبرهارات معرف عدا دبنا ده وسيداتو زي بدبنا نابل على زدايه بيسوس كوموخا بدبنا انت خغوني كمصيو زناي كبر دبنا مني دبنا زغمخ يመስلكم منفس قدوس زاسواي منفس قدوس كوم سنه تقبلنا زلنا نمنتاي كدالونا عرو اتابل سنه انا قصد منفس قدوس وحيبنا زلنا كاب كبري ناب كبري نمن كريستوس كما صحلو نعوز بقى هيوت نمصاز خوني ود كريستوس زماسل هيوت نات خبري ندعبي قويتا كما صحلو مسو حدا كونينا بدبنا خن علينا وريزبل اوكي كومونيزم تسولونكي 4 اوكي هنا بدبنا انت هنقبرينا كم كريستوس بدبنا تلعله بدبنا خاتلعل سو مصعات نعرف بخبر خوينو سب حاتيات مسكبره خاب كبر ندحر وديقو املاح قدم مسرات عالم زدالو ودما ناتنا غويتا يسوع كريستوس غويتا خبر ندحر كوينو عالم زفز زقتلتو ويدما زسقلتو غويتا خبر مخانو عيفلتو ونيل كريستوس مبارنا عين عخان غويتا خبري انا كريستوس يزول ود خبري خاصه امين دو سمع أمين لو سمع يسوع كريستوس قويتاي سو كبر زبل رينا لنا إن ديتيل جن أبزمت زلوا positional glory زبل كنرينا زي كاب حجنيو عميقو خعاتة دي دبلنا تدقنيا سباي واتيوس شعاتة بلهن مسوا على سباي ها أبزق عليه سمعوا عميقو خانتا يزقبره زو خعاتة سكبر يعميقنا كن قعد كن جمرينا أمين لو سمع يسوع كريستوس قويتاي كلنا خبز لنا يو تسينا أمسجنا كنودينا أب نيكست positional glory زبل ثلاثة عينات positional glory خمسة له كنا مهارينا كبرنا أملاخهم